السلام عليكم ورحمة من الله وبركاته أصدقائي الأعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نشوفوا فيه ملخص مباراة المنتخب الوطني المغربي والمنتخب الزامبي للنساء، هذه التصفيات ديال كأس العالم ديال الدومينيكان. المنتخب المغربي لعب المباراة ديال الذهاب في زامبيا وخسر ب3-1، ولكن يا خوتي المغاربة مازال المباراة ديال الإياب ومازال الأمل كله معلق على البنات ديالنا إن شاء الله. أصدقاء ديالي غادي نخليكم إن شاء الله تشوفوا الملخص ديال المباراة وانتم حكموا واعطيوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. ما كرهتش اخوتي العزاز كل واحد فيكم شاف الفيديو بركنا على واحد like، بارطاجيو لينا الفيديو باش يوصل جميع المغاربة في جميع انحاء العالم. اصدقائي الاعزاء ما غاديش نطول عليكم، دوزوا مباشرة شوفوا الفيديو ونطلع. اصدقائي الاعزاء هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم، كنتمنى تعطيوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. الناس اللي مازال ما داروش لينا like ما كرهتكمش خوتي العزاز بركونا على واحد like وتبارطاجيو لينا الفيديو باش يوصل جميع المغاربة في جميع انحاء العالم. اما الناس اللي ما مشتركينش في القناة ما كرهتكمش خوتي العزاز تشتركوا في القناة وتفعلوا الزر ديال الجرس باش توصلوا دائما دائما بجديدنا. تهلاو ليا في راسكم بزاف، كيف العادة كان معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. تهلاو ليا في راسكم، السلام عليكم.